بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة، في بداية هذه الليلة المباركة أود أن أتقدم بالدعاء بالرحمة لكل من أصيب أو فقد حياته في هذا الزلزال الذي هو تم بقضاء الله وقدره، والمؤمن مبتلى أيها الأحبة. لذلك نسأل الله الرحمة للجميع. واليوم أحب أن أعلق معكم على هذه الكارثة الحقيقة التي تضرب بلد حبيب هو المغرب. وهذا البلد حقيقة فيه ميزة عجيبة، الإيمان بالفطرة. الشعب المغربي أيها الأحبة مؤمن بفطرته سبحان الله. لذلك والله أخي الحبيب، هذه الدنيا لا تساوي شيئا. لا تظن أن الله يكرهك أو أن الله يريد بك شرا أو أن الله تبارك وتعالى يريد أن ينتقم من عباده. بالعكس الله سبحانه وتعالى يعطي أجرا على البلاء ما لا يعطيه على أي شيء آخر حقيقة. يعني النبي الأعظم عليه الصلاة والسلام، استمع معي أخي الحبيب لهذا الحديث العظيم. نبينا عليه الصلاة والسلام يؤكد في عدد من الروايات الصحيحة أن الله إذا أحب عبدا، أنا ألخص لكم هذه الروايات. إذا أحب الله عبدا فإنه يكتب له منزلة عالية عنده. إذن الله عز وجل عندما يحب عبدا يكتب له منزلة عالية عنده في الجنة، ولكن هذه المنزلة لا يمكن أن يبلغها بأي عمل مهما فعل. يعني لو صلى وصام وقام الليل وزكى وتصدق بالملايين وجاهد إلى آخره لا ينال هذه المرتبة، ولكن لا ينالها إلا بالبلاء. هنا النبي عليه الصلاة والسلام يقول عن هذا المؤمن الذي أحبه الله، قال: فيبتليه بما يكره. يعني الله عز وجل يبتلي هذا المؤمن بشيء يكرهه. فهنا تبرز قوة الصبر لدى المؤمن أيها الأحبة، قوة الإيمان، قوة أن تثبت أنك محب لله راض بقضائه. لا تظن أخي الحبيب أن الظواهر الطبيعية تحركها الحرارة في أعماق الأرض، أو تحركها الشمس، أو تحركها طبقات الأرض. لا، نحن علميا نقول إن ظاهرة الزلازل المدمرة حقيقة هذه الظاهرة لها أسباب، ومقاييس الزلازل تستطيع أن تقيس لنا مقدار قوة هذه الهزة لنعرف مدى تأثيرها. وبالتالي فإن مثل هذه الزلازل صحيح هي ظواهر طبيعية، ولكن لا تتم إلا بأمر الله. وهذه ميزة الإسلام أيها الأحبة. انظر، عندما يضرب زلزال في بلد، المنطقة التي يضربها ملحدون يردون ذلك إلى الطبيعة، فتجد المآسي والأحزان والهموم، وتجد الندم والحسرة بينهم. ولكن نحن بالعكس، الإسلام دين الرحمة ودين الفرح، أن نفرح برحمة الله سبحانه وتعالى. فعندما نعتقد أيها الأحبة، ضروري جدا أن نعتقد أن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وأن ما أخطأك لم يكن ليصيبك. سبحان الله. لذلك أحبتي في الله، هذا الأمر حقيقة مقدر من الله. وعندما نعلم ذلك أحبتي في الله نرتاح نفسيا. يعني أنا عندما يصيبني حادث، أفقد إنسان عزيز، أو يصيبني كارثة أو خسارة
أو مرض أو أي بلاء آخر. حقيقة عندما أعلم أن الله سبحانه وتعالى هو من قدر هذا البلاء، فإن هذا يريحني نفسيا، يعطيني جرعة من القوة. وبالتالي هذا الإنسان الذي فقد في مثل هذه الكارثة ما هو مصيره؟ يعني أنا اليوم أيها الأحبة لا أريد أن أقدم لكم معلومات علمية، لأنكم كلكم تعلمون أسباب الزلازل والحركة التكتونية هذه لطبقات الأرض أو للغلاف الصخري والقشرة الأرضية. كما نرى أمامنا هذه طبقات الأرض السبعة، فالطبقة السطحية، وهنا نرى في هذه الصورة أيضا الأرض مقسمة إلى ألواح وبينها صدوع أقسم الله بها، قال والأرض ذات الصدع. فطبعا اليوم نحن نفهم آلية الزلازل، ونفهم أن الحركة هذه الحركة التكتونية هذه حركة طبيعية حقيقة، يعني تتم بشكل طبيعي، ولكن هناك من يقدرها ويسيرها سبحانه وتعالى. فأنا اليوم سيكون يعني حديثي لكم باتجاهين. الاتجاه الأول كيف نصبر ونواجه البلاء، وما هو مصير من فقد أو من أصيب أو من تضرر أو من ذهب بيته في مثل هذه الحادثة. حقيقة أخي الحبيب، النبي عليه الصلاة والسلام يعجب لحال المؤمن، فيقول كل حال المؤمن خير، كله خير. إذا أصابته ضراء يعني ضرر وبلاء صبر، وإن أصابته سراء يعني رزق سرور شكر. فهو في كلتا الحالتين يحظى برضا الله سبحانه وتعالى. فأنت تصبر على البلاء وتشكر على النعمة. فالمؤمن يتقلب أخي الحبيب بين الصبر والشكر، المؤمن يتقلب في هذين الحالين. إذن بما أننا اليوم أصابنا زلزال، وطبعا أنا كمؤمن يجب أن أشعر بكل مؤمن يعاني، إنما المؤمنون إخوة. فإذا كل مؤمن يجب أن يشعر بمعاناة غيره من المؤمنين، لأن الله تعالى يقول وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. إذن الأمة مثل جسد واحد، سواء كان هذا المؤمن يعيش في الصين أو في جزر هاواي أو في سيبيريا أو في أي مكان، الأمة كلها جسد واحد وكلها تتأثر مثل البنيان الواحد، تتأثر. إذا مرض عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. هذه ميزة الإسلام، دين الإسلام الرائع. بينما في الإلحاد أيها الأحبة، إذا أصاب مكروه منطقة ما، المنطقة الأخرى لا يلتفت لهم ولا يهتم أصلا بشيء يعني. لذلك من نعم الله علينا أنه أكرمنا بالإسلام. القرآن رحمة لنا أيها الأحبة، القرآن هو رحمة، النبي هو رحمة صلى الله عليه وسلم الذي علمنا هذه التعاليم. لذلك قال الله تبارك وتعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. طيب، ما هو مصير من يموت في مثل هذه الكوارث، سواء في زلزال أو غرق أو في بركان أو في إعصار إلى آخره؟ حقيقة أيها الأحبة، أنا أريد أن أعطيكم قاعدة يعني قاعدة ثابتة، الذي وضعها هو الله عليه سبحانه وتعالى والنبي صلى الله عليه وسلم. الإنسان عندما يموت، انتبه معي أخي الحبيب، يأتيه ملك الموت. بغض النظر يعني ملك الموت يأتي مرة واحدة على فكرة، يعني ملك الموت لا يأتي مرتين أو 3 مرات، لا، يأتي مرة واحدة، سواء مات الإنسان في زلزال أو مات
على فراشه. والموت أيها الأحبة طعمه واحد، يعني الذي يموت في زلزال يتألم أكثر ممن يموت غرقا أو أكثر ممن يموت على فراشه؟ لا، لأن المواجهة مع ملك الموت هذا هو الألم أو الفرح الحقيقي. ليس الألم ألم الجسد، لأن هذا الجسد سيبلى ويفنى وتسحب منه الروح والنفس ويتحول إلى تراب. فالإنسان الذي عاش على طاعة الله والدعوة إلى الله وأحب الله ورسوله وأحب الخير للعباد كان يعيش من أجل الله. يعني أنت عندما تسعى على أولادك أنت تعمل في سبيل الله، عندما في تجارتك تنصح ولا تغش أنت حقيقة تعمل في سبيل الله أخي الحبيب. وبالتالي عندما يأتي ملك الموت الذي يحدد مصيرك هو أعمالك السابقة، لأنك ستذهب إلى عالم البرزخ، والشيء الوحيد الذي ستأخذه معك هو العمل. يعني إنسان ملحد مثلا يتحدى الله ويرتكب الفواحش ويؤذي عباد الله ويضل عباد الله وهو أسوأ من إبليس، يعني هذا عندما يموت سواء مات في زلزال أو مات على فراشه أو مات بأي طريقة، حقيقة إذا لم يتب لا يتوقع إلا سوء العذاب، كما قال تعالى: وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. لذلك أيها الأحبة، من هذه الآية الكريمة نستطيع أن نقول إن عملك إذا كان سيئا لا تتوقع خيرا. لذلك أنا كمؤمن منذ هذه اللحظة يجب أن أسارع في التوبة إلى الله، لأنني لا أدري متى يأتي الأجل. بالأمس ضرب زلزال في تركيا، وقبله ضرب في أماكن أخرى، وفي جزر هاواي هذه البراكين التي اشتعلت والحمم المنصهرة التي أحرقت جزر بأكملها، وقبل ذلك كوارث وأعاصير مثل إعصار النار الذي ضرب كاليفورنيا وغير ذلك. أخي الحبيب، أنت ما دمت في هذه الحياة أنت غير آمن على أي شيء، في أي لحظة يمكن أن يأتيك ملك الموت. لذلك الله سبحانه وتعالى ماذا قال؟ قال: وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. لا تدري الأرض التي تموت فيها ولا تدري ماذا تكسب في الغد. لذلك أنت اليوم على قيد الحياة بصحتك بعقلك، لديك قدرة على أن تتوب إلى الله، لديك لسان ينطق تستطيع أن تقول لا إله إلا الله. سارع إلى التوبة وجهز نفسك للقاء الله. متى جاء الزلزال أو غير الزلزال أهلا وسهلا بكل بساطة، لأن الذي يقتل الإنسان ليس الزلزال أخي الحبيب، أجله الذي كتب له. يعني الناس الذين ماتوا في هذا الزلزال وغيره، والله أيها الأحبة الزلزال لم يكن هو السبب، لأن الله عز وجل جعل لكل نفس أجلا عنده، وهذه الظواهر الطبيعية هي مسخرة من قبل الله عز وجل لتنفذ مشيئة الله على الأرض. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله. هذه رسالة لكل من فقد إنسان عزيز سواء في هذه الكارثة أو غيرها. هذه قواعد عامة أخي الحبيب. القرآن
يعطينا قواعد عامة تصلح كمنهج حياة. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. هنا يأتي الاختيار: ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. في آية ثانية ماذا يقول الله تبارك وتعالى؟ انظر معي أخي الحبيب، صياغة قريبة جدا: وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. سبحان الله. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ يعني كل نفس لا تؤمن إلا بإذن الله ولا تموت إلا بإذن الله. فهذا الذي مات منذ أن كان جنينا في بطن أمه وعمره 42 ليلة، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: إذا مر بالنطفة 42 ليلة بعث الله إليها ملكا فصورها وخلق سمعها وبصرها وعظامها، ويؤمر الملك أن يكتب 4 كلمات: يكتب الأجل. إحدى الكلمات ال4 التي كتبت عليك وأنت في بطن أمك عمرك 42 يوم 6 أسابيع فقط كان طولك أخي الحبيب. يعني أنا أريد أن نتأمل ونتبصر ونتفكر. عمرك كان 6 أسابيع 42 يوما، كان حجمك بالضبط مثل رأس هذا القلم، سنتيمتر. هذا هو حجمك فقط، من هنا إلى هنا هذا حجمك، سنتيمتر فقط. في هذه الليلة 42 التي يأخذ الجنين صورته البشرية، وهذا مثبت علميا، الملك كتب أجلك متى ستموت وفي أي أرض وفي أي مناسبة، وما هي الأسباب. هل هو مرض كورونا؟ هل هو سرطان؟ هل هو حادث؟ هل هو زلزال؟ هل هو إلى آخره؟ كتب السبب، وكتب التوقيت، وكتب هل أنت ستكون شقيا أم سعيدا، يعني هل أنت ستكون من أهل الجنة أم من أهل النار. وكتب رزقك في الدنيا، أنت ستعيش 70 سنة مثلا، الرزق الذي سيأتيك مكتوب بالدرهم والدينار وبكل تفاصيله. إذن الرزق يكتب، والأجل، ويكتب العمل أيضا، وشقي أو سعيد. هل أنت من أهل الجنة أم من أهل النار؟ إذن القضية تحسم في ذلك الوقت. طيب أنا قد يقول قائل: كيف يعني أنا مثلا إذا كتب علي مثلا الكفر والإلحاد والنار، معنى ذلك أنا لن أستفيد شيئا من الإيمان؟ لا، الله لا يظلم الناس شيئا أخي الحبيب. الله لا يكتب عليك شيئا إلا إذا كانت نفسك المريضة ستقودك إلى هذا الشيء، لأن الله تبارك وتعالى لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. فأنت عندما انظر أخي الحبيب، عندما تجد أنك كتب مصيرك، لا أحد يتمنى أن يكون من أهل النار. من يقول هذا الكلام هو يكذب على نفسه، لأنه لا يوجد إنسان يتمنى أن يكون من أهل النار مهما كان. يعني اليوم في عالم التجارة، حتى الإنسان عندما يعلم أنه سيخسر هذه الصفقة يبقى عنده أمل. حتى مريض السرطان يبقى عنده أمل، ولو اجتمع كل أطباء الدنيا وأكدوا له أنه سيموت يبقى متعلقا بهذا الأمل. لذلك أنا عندما أعلم أن الله كتب لي مصيري، طيب أنا أحب أن يكون مصيري في الجنة إن شاء الله، أنا أحب أن أحظى برضا الله، أنا أحب أن أكون مع النبي عليه الصلاة والسلام يوم القيامة. وبالتالي
يقيني بما كتب الله لي سيدفعني لطاعة الله، وسيجعلني أهرب وأخاف من عذاب الله عز وجل. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. لذلك أنا عندما أعلم أن الأجل كتب بتفاصيله، إذن لا داعي أبدا أن أقول يا رب لماذا أخذت فلان، لماذا أخذت هذا الولد أو هذا الطفل، لماذا هدم بيتي، لماذا فقدت عائلتي، لماذا فقدت عملي، لماذا فقدت كذا. إياك أن تقول ذلك، لأن كل شيء مقدر علينا أيها الأحبة، ونحن في هذه الدنيا ننفذ ما كتب لنا بدقة. فالملحد لن يؤمن، يعني إبليس وهو يعلم أن الله خلقه، ويعلم بوجود جهنم، ويعلم أنه سيعذب، تحدى الله ورفض السجود لسيدنا آدم، وأصر على إغواء البشر، وأصر على معصية الله واستكبر. تصور أن إبليس يتكبر على أمر الله عز وجل، شيء خطير. فإذا هذا الملحد لن يؤمن مهما بلغ الأمر، إلا إذا آمن من قلبه، إلا إذا قلبه آمن. لذلك عندما نعلم أن الإنسان كتب أجله، فأنا طبعا أرضى بقضاء الله، أنا أحزن ولكن لا أعترض على أمر الله عز وجل. طيب، هذا الإنسان الذي توفاه الله في هذه الكارثة كان بالفعل إنسان طيب ومؤمن ولا يشرك بالله، حتى لو كان مقصرا في بعض العبادات، نرجو له الرحمة. وقد يكون هذا الزلزال سببا في رحمة الله له، لأن النبي عليه الصلاة والسلام له حديث يؤكد أن من مات بالطاعون، ومن مات بغرق، ومن مات يعني مثل هذه الظواهر الطبيعية، أنه شهيد إن شاء الله إن كان من أهل الإيمان. طيب، إذا كان ملحد لا يؤمن بالله، أنا لا أستطيع أن أقول شيئا إلا أن مصيره إلى الله، يعذب من يشاء ويرحم من يشاء. ولكن المؤمن حقيقة نحن ندعو له بالخير، ندعو له بالرحمة. والله أيها الأحبة، من مات في هذا الزلزال وغيره من المؤمنين إنه سعيد أكثر من الدنيا، هو فرح برحمة الله أكثر من الدنيا، لأنه إذا حقق شروط الشهادة كما قال النبي عليه الصلاة والسلام، الله عز وجل يقول: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. طيب، قتلوا في سبيل الله، القتل في سبيل الله إذا كان يعيش حياته لله، لا يشرك بالله، لا يؤذي أحدا، يعيشها من أجل الله، شخص مثل هذا هو في سبيل الله. ليس فقط الذي يحارب بالسيف هو الشهيد، لا أخي الحبيب، كل إنسان بذل حياته في سبيل الله لإرضاء الله، لفعل الخيرات بين الناس، كان يمشي بالإصلاح بين الناس، كان يحب الخير، هذا في سبيل الله. لم يقتل، لم يؤذي، لم يأكل مال أحد، لم يشتم أحد. هذا الإنسان ماذا يقول الله عنه سبحانه وتعالى؟ ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله. إذن فرحين بما آتاهم الله من فضله، ويستبشرون بالذين لم يلحقوا من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. طيب، النبي عليه الصلاة والسلام لم يقتل في معركة، بل مات على فراشه. ألا يأخذ مرتبة الشهداء؟ نعم، بل أعلى من مرتبة الشهداء. لماذا؟ لأنه بذل حياته من أجل الله. ما هو
الشهيد، ما معنى الشهيد؟ أنه من أنفق حياته كلها لمرضاة الله، سواء في تجارته، في بيعه، في حياته، في تعليمه، في علمه، في أي شيء، في جهاده. إذن أخي الحبيب، مصير من يموت بمثل هذه الكوارث إن شاء الله، إن كان من أهل الإيمان، إن كان محبا لله، فثق تماما أن الله سيتجاوز عنه إن شاء الله. وكم من إنسان لم يعمل في حياته حسنة قط تجاوز الله عنه. يعني مثلا لكي لا نضيق رحمة الله على العباد، النبي عليه الصلاة والسلام له حديث عجيب وصحيح: كان في من قبلكم رجل لم يعمل في حياته حسنة قط، ولا حسنة، لا يصلي ولا يصوم ولا يعبد الله إلا حسنة واحدة فقط، أنه كان يتعامل مع الناس، يداين الناس. فكان إذا وجد معسرا، يعني وجد شخص لا يستطيع الدفع، تجاوز عنه، أجله، وقال: لعل الله أن يتجاوز عنا. يعني كان في قلبه شيء من الرحمة على الناس. يقول يعني إنسان معسر ليس معه ما يدفعه إذا جاء أجل الدفع أو وقت الدفع، فيتجاوز، يغض نظر عنه، فيقول: عسى الله أن يغض، يعني أن يتجاوز عنا. فعندما مات تجاوز الله عنه، وبالتالي غفر له، وبالتالي كان من أهل الجنة. انظر سعة رحمة الله. لذلك الله عز وجل ماذا يقول؟ ورحمتي وسعت كل شيء، ورحمتي وسعت كل شيء. إذن أخي الحبيب، الشرط الأساسي للرحمة هو الإيمان. أما الإلحاد موضوع خطير، لأن الله تعالى يقول: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ما دام إنسان يقول لا إله إلا الله، إذن هو بخير. إذا لم يعني يقتل أو يؤذي، لأن هذه الكلمة لا إله إلا الله لها أثر على حياتك. من غير المعقول أن إنسان يؤذي الناس، يقتل الناس، يرتكب الفواحش، يأكل أموال الناس، ثم يقول لا إله إلا الله. هو يكذب على نفسه. طيب، بالنسبة لمواجهة مثل هذا المصير، يعني أنا اليوم أعرف كثير من الناس لديه خوف من الزلازل، لديه مخاوف من أن يصاب لديه خوف من الموت بالنتيجة. يعني ما هو هذه الظواهر نتيجتها، أكبر نتيجة لها هي الموت. وبالتالي عندما يخاف الإنسان من الموت تصبح حياته تعيسة جدا. طيب، ما هو الحل أيها الأحبة؟ الحل بكل بساطة أن نقوي إيماننا بالله عز وجل، أن نقوي إيماننا بالملك سبحانه وتعالى. يعني أن نفكر بالموت كل يوم ولو لدقائق، أن نتخيل كل يوم أن ملك الموت سيأتيني ذات يوم وسوف يبشرني بالجنة، وسوف يأتيني ملك الموت إن شاء الله بأحلى صورة، بصورة لم أرى مثلها من قبل. أجمل منظر ستراه أخي الحبيب هو لحظة الموت، ليس في الدنيا. عندما ترى ملك الموت بأبهى صورة وأجمل صورة، وترى مقعدك من الجنة صورة لا، يعني الصورة الجميلة لم ترها بعد، ستراها بعد الموت. طيب، إذا كان هذا الملك جاء ليبشرني بالجنة، وجاء ليبشرني بلقاء الله، وجاء ليقول لي لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون،
وجاء ليقول لي ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، كل ما تطلبه سيحقق لك بعد الموت. إذا لماذا تخاف من الموت؟ نحن كبشر نكره الموت كغريزة وفطرة وضعها الله في داخلنا. نحن نكره الموت، كره يعني طبيعي، وهذه الغريزة وضعها الله لكي نتمسك بالحياة، وإلا كان كل واحد تصيبه مصيبة ينتحر والعياذ بالله. حب الحياة غريزة موجودة وكراهية الموت، ولكن ليس الخوف من لقاء ملك الموت. ملك الموت جميل أخي الحبيب. ملك الموت مهمته أن يعيدك للمكان الطبيعي في الآخرة. أنت موجود هنا في الدنيا مؤقتا، أنت في هذه الدنيا موجود بشكل مؤقت فقط لسنوات، ولكن بعد ذلك ستعود إلى الله. لذلك آخر آية في القرآن ما هي؟ تذكر معي، يجب أن نحفظ هذه الآيات. يعني والله أيها الأحبة، أنا أحزن على حال كثير من الشباب يحفظ أغاني ويحفظ أسماء لاعبين وأسماء فنانين وأسماء كذا وأرقام كثيرة، وينسى نفسه، ينسى أن يحفظ كلام الله. احفظ معي هذه الآية أخي الحبيب التي هي آخر آية نزلت على النبي عليه الصلاة والسلام: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. واتقوا يوما، لم يقل تذهبون، ماذا قال؟ ترجعون. طيب أنا متى أستخدم كلمة أرجع؟ يعني أنا موجود هنا، إذا سافرت لمكان معين ورجعت أقول رجعت. ما معنى رجعت؟ أي رجعت إلى المكان الأصلي الذي هو عند الله وليس في الدنيا. لذلك واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، لأنك أصلا أنت خلقت في عالم الذر عند الله، وأخذ الله عليك العهد وشهدت بأنه لا إله إلا الله، وستعود إلى الله عز وجل، وإلى الله ترجع الأمور. لذلك الذي مات، عملية الموت هي عملية رجوع إلى الوضع الأصلي، أن ترجع إلى الله. من المكلف بهذه المهمة؟ قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. هو موكل، هو يقوم بمهمة بتوقيت محدد يأتي، فقط مهمته أن ينزع هذه الروح وهذه النفس، فالروح تذهب لبارئها، والنفس إما أن تدخل في عباد الله، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي، أو تغلق أمامها أبواب السماء والعياذ بالله إذا كانت نفسا خبيثة. لذلك هنا ماذا قال تعالى؟ إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء. ستغلق أبواب السماء أمام هذه النفس وتبقى تعذب على الأرض إلى ما شاء الله. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها، يعني أنت عندما تسمع أن الربا حرام ثم تصر أنت تستكبر عن آيات الله على فكرة، يعني لذلك هنا التحذير دقيق جدا. يعني القضية ليس فيها مزاح أخي الحبيب، هذه قضية مصير. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. تصور الجمل يلج في سم الخياط. وكذلك نجزي المجرمين والعياذ بالله. إذن من الذي يجب أن يخاف من الموت؟ المجرم.
الغافل العاصي. المؤمن لا يخاف. طيب ما هو الحل؟ أن تقوي إيمانك بالله، أن تقوي صلتك بالله. طيب كيف أقوي إيماني بالله؟ قضية بسيطة، أن أشتاق للقاء الله. طيب الله تعالى ماذا يقول؟ يخاطبك ويخاطبني فيقول: من كان يرجو لقاء الله، من كان يرجو، انظر إلى كلمة يرجو، رجاء، رجاء فيها أمل، فيها يعني أنت مثلا لك حاجة عند ملك أو مسؤول فترجو لقاءه، تفرح بلقائه، تحلم، تنتظر هذا اللقاء لكي يقضي حاجتك. فكيف بلقاء مالك الملك عز وجل؟ من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم، ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. إذن عندما تتشوق للقاء الله أخي الحبيب وتنتظر لقاء الله بفارغ الصبر، هذا يدفعني للإكثار من العمل الذي يحبه الله، لأننا جميعا سنرجع إلى الله، سنذهب إلى الله، وبالتالي يجب أن نكثر من الأعمال التي يحبها الله. طيب ماذا يحب الله؟ كيف يكون لقائي بالملك عز وجل لقاء فيه سعادة وفرح وسرور وفيه رضا من الله؟ أن أبحث ماذا يحب الله. لذلك الصحابة أدركوا هذا المعنى، فكانوا يسألون النبي عليه الصلاة والسلام عن أحب الأعمال إلى الله، فيقول: الصلاة على وقتها، بر الوالدين، الجهاد في سبيل الله، ويعطيهم من هذه الأعمال. ولكن أعلى أنواع الأعمال أيها الأحبة هي الدعوة إلى الله، وهي مهمة النبي عليه الصلاة والسلام وكل أنبياء الله. لذلك النبي يستحق في الجنة مرتبة عالية هي الوسيلة لا يبلغها بشر ولا ملك ولا مخلوق إلا واحد، هو النبي عليه الصلاة والسلام. لماذا استحق هذه المنزلة؟ لأن مهمته الأساسية كانت الدعوة إلى الله. فإذا أردت أن تكون مع النبي عليه الصلاة والسلام لتكن حياتك عبارة عن دعوة إلى الله. انشر الخير، انصح الناس، أؤمر بالمعروف، انهى عن المنكر، نبه الناس إذا كان هناك خطأ، انصح الناس بضرورة أن يتفقهوا في الدين، أن يقرأوا القرآن، أن يتعلموا أسرار القرآن، لأن تعلمك لأسرار القرآن هو الذي يقوم سلوكك، هو الذي يجعلك تحب الخير للناس. يعني أنا لماذا أتسامح مع من يسيء لي؟ ليس لأنني أنا يعني أحب أن أكون هكذا، لا، لأنني علمت أن العفو هو اسم من أسماء الله، وأن أكثر إنسان عفى عن غيره هو النبي عليه الصلاة والسلام، وأن الذي يعفو الله عنه. لذلك قال تعالى: فليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. أنا أحب أن يغفر الله لي، لذلك يجب أن أغفر للناس. أحب أن يرحمني، يجب أن أرحم. وبالتالي هذه المعاني أخي الحبيب تجعلك قريبا من الله، تجعلك في هذه الدنيا على اتصال مباشر مع الله. المسافة قريبة وهي قليلة يعني ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. الله قريب بالنسبة لنا، ولكن أنا يجب أن أن أبادر وأكون قريب من الله عز وجل، أتقرب منه. ماذا يحب هذا الإله العظيم؟ كيف يرضى؟ دائما أسارع في الخيرات والأعمال التي يحبها الله سبحانه وتعالى. فإذا كانت علاقتي مع الله، أنا أقول كعلاج لمن لديه خوف من الموت، وكيف نواجه الأزمات، وكيف نواجه خطر أي زلزال قد يصيبك أو يصيبني.
أن تتقرب من الله، تصلح علاقتك مع الله، ويبقى يعني حاجز بسيط يفصلك عن لقاء الملك سبحانه وتعالى، هو الموت. فإذا أصبح الموت هو عملية ميكانيكية، ليست تلك القضية الخطيرة جدا التي أخاف منها وأرتعش لأنك بالنتيجة ستموت. يعني أنت مع لقاء مع ملك الموت أخي الحبيب. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، يعني أنت على موعد، على لقاء معه. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. إذن العلاج بسيط جدا، أن تتقرب من الله وتقوي علاقتك مع الله وتنتظر لقاء الله. ولتكن هذه الآية شعار لك في حياتك، لتكن هذه الآية شعارا لك في حياتك. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد، هنا الله يعطيك الطريق للوصول إلى الله، الجهاد. والجهاد ليس من الضروري بالسيف، الجهاد الكبير هو جهاد العلم أخي الحبيب، وجاهدهم به جهادا كبيرا. القرآن ذكر الجهاد الكبير مرة واحدة فقط في سورة الفرقان قبل أن يفرض الجهاد بالسيف. قال مخاطبا النبي عليه الصلاة والسلام وكل مؤمن من بعده: وجاهدهم به، أي بالقرآن، جهادا كبيرا. جهاد القرآن والعلم ونشر العلم النافع أكبر بكثير من جهاد السيف، لأن جهاد السيف أي واحد يمكن أن يمسك السيف ويعني يحارب. لا تحتاج القضية إلى الكثير من العلم يعني. ولكن أن تقنع ملحدا، أن تنشر هذا العلم، أن تقنع الناس أن يحبوا القرآن، هذه عملية كبيرة وتحتاج إلى جهد، تحتاج إلى يعني عمل طويل. لذلك سماها القرآن الجهاد الكبير: وجاهدهم به جهادا كبيرا. واليوم أخي الحبيب الجهاد هو بالعلم. إذن أنا لا أريد أن أطيل عليكم أحبتي في الله، يعني أسأل الله عز وجل أن يتغمد برحمته كل من قضى بهذا الزلزال وغيره من المؤمنين ومن أولئك الذين كرسوا حياتهم لله. الله لن يخذلهم، وهم الآن فرحون عند ربهم إن شاء الله. كيف نواجه هذه المصائب والشدائد والبلاء؟ نواجهها بأن نتقرب من الله أكثر، نستعد للقاء الله، وأن تكون كل يوم لا تنام إلا وأنت قد أديت ما عليك من العبادات والحقوق، لم تؤذي أحدا، لم تسئ لأحد، لم تأكل مال أحد، إذا عصيت الله سارع بالتوبة. أن تنام وأنت نظيف، وبالتالي هذا الأمر تترك أمرك لله. إن الله يحب المتوكلين. تقول: يا رب أنا توكلت عليك فاختر لي الطريقة التي أنت تحبها وترضاها لكي أخرج من هذه الدنيا للقائك. اترك الخيار، وهو الخيار لله طبعا ليس لك، ولكن ارضى بهذا الأمر. وأختم بدعوة سيدنا يوسف عليه السلام الذي قال: وأرجو أن تتعلموا هذا الدعاء وتدعوا به دائما كل يوم، لأن الموت والله أخي الحبيب قريب جدا، لا تدري متى تموت. رب قد آتيتني من الملك. تصور هذا الدعاء يقوله سيدنا يوسف، كان ملكا لأعظم دولة في العالم في ذلك الوقت، كان على عرش مصر. انظر إلى نظرته، إلى اهتماماته. لم يهتم بالدنيا والكنوز، مع العلم أنه كان لديه من الكنوز والجنود ودولة عظمى. على الرغم من ذلك قال:
رب قد آتيتني من الملك، انظر إلى التواضع، لم يقل آتيتني الملك، لا، من الملك، من بعض الملك يعني. وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. هذه كلمات قليلة أخي الحبيب، رددها كل يوم: توفني مسلما وألحقني بالصالحين. نسأل الله عز وجل أن يرحمنا ويرحمكم جميعا، ويرحم من قضى في هذه الكارثة، وأن ينجينا وإياكم إن شاء الله من كوارث أخرى، وأن يختار لنا ما يحبه ويرضاه، وأن يتوفانا جميعا مسلمين إن شاء الله، إنه سميع قريب مجيب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.